ايه وخلصت السنة، والله اني السنة دللتك، ما قصرت وياك. وين؟ شوكت؟ سفرتي تايلاند، نسيتي؟ قصدك من نسيت من نص الغابة واخذت تليفوني Honor X9d تشحن بتليفونك وعفتني ورحت؟ نسيتي السفرة كلها وركزتي عصبيات. لا تنسيتي ذاك اليوم من اخذتك لل resort weekend كامل. قصدك من خلتني اني اسوق 4 ساعات وانت اخذت مكاني واخذت Honor Pad 10 مالي تتفرج على المسلسلات وتلعب ببجي وفوقها اكلت سناكات مالي؟ كانت امان سبيتش. لا تنسيتي من كانت رجل مكسورة واني بالكرسي اختك للمول تسوقي، ما اقولك لا. ها، من كنت قاعد برا المحل وزومت علي ب Honor Magic 7 وصورت كل شيء اشتريته من المحل وتعاركت وياي على موده؟ هاي شنو؟ اني مسوية وايد مصايب السنة. اي والله، مصايب لا تعد ولا تحصى، بس سامحتك من اخر هديه جبت لي اياها. يا هدية؟ Honor Magic 8. بس اني ما اشتريت لك اياه. اي، انا اشتريته بس على حسابك. شلون؟ لو ادري هيك تسوين كان عفتج بالغابة.